بأنه الورش ديال إعادة النظر في الإطار العام ديال المهام وديال الأنشطة ديال الجماعات المحلية يكون هو الورش القادم بكل جدية وبكل صدق، وما نبقاوش نتخباو وراء أسباب من قبيل ما كاينش الوسائل، ما كاينش الكفاءات. الكفاءات الحمد لله موجودة. الكفاءات الآن جاء الوقت فين تفتح لها المجال باش هي اللي تكون الفاعل والفاعل الأساسي. وهذه الكفاءات ما محتاجة لا وصاية لا حتى شي حاجة، محتاجة لإطار واضح مؤطر محفز، والإشراك ديال المواطنين لا في رسم المشاريع والاستراتيجيات ولا في المحاسبة. هذا هي الديمقراطية بالمفهوم ديالها، المفهوم ديالها البسيط والطبيعي والعادي واللي خص كل شيء يفهمها هكذا. وكنظن جا الوقت المغرب ديال اليوم هذا هو وهذا هو التوجه، هذا هو التوجه ديال. ولكن كنشوف انه بالنسبه لها التوجهات كلها فما يقع بدل ان يدفع بنا الى هذا الافق فراه تيردنا للوراء. ونتمنى هذا الشيء يكون غير سحابه عابره. وهذا الشيء هو اللي غادي يكون، وهذه الاهداف ان شاء الله هي اللي تبقى القاسم المشترك ديال جميع الغيورين على المصالح ديال هذه البلاد والمستقبل ديالو والمستقبل ديال الابناء ديالو. لهذا غادي نواصلوا العمل ديالنا باش تكون هذه هي الاهداف ديالنا، هذه هي الشعارات ديال العمل ديالنا، هذه هي المبادئ ديال العمل ديالنا، بتجند بالوسائل ديال العمل ديالنا، وتكون المأسسة هي العنوان العريض ديال العمل ديالنا، ونواصلوا هذا المشوار. فيما يخص المنتخبين، هذه الهيئة إن شاء الله اللي حتى هي الحزب كان حسم فيها تقريبا منذ البداية كضرورة. الآن وصلت لواحد المرحلة اللي ربما غتخليها تدخل إن شاء الله بمشاركة الجميع في مرحلة النضج في أقرب وقت. وغادي يكون العرض ديال السيدة ميلودة حازم عضو المكتب السياسي ورئيسة هذه الهيئة لما أنجز لحد الآن، وخاصة لما يجب أن ينجز في المستقبل القريب. وكذلك ستكون الفرصة لأخذ بعين الاعتبار ملاحظاتكم واقتراحاتكم باش تكون هذه الهيئة في الأداء ديالها في المستوى المطلوب منها، وتكون كذلك عندها بالإضافة إلى الجهات الأخرى الدور الحاسم والإيجابي في التجاوب والتعامل مع الهيئات الوطنية اللي يمكن لها تعنى من قبيل الهيئة اللي غادي تخلق ولا غادي تجدد غدا إن شاء الله للرقي بالعمل ديال المنتخبين جميع الميادين: مواكبة، تكوين، تبادل تجارب، الشراكة مع الخارج، la coopération décentralisée أو غيرها، الشراكة بين الجماعة بين المدن والجهات. هذه غالبا ما نفكر في الشراكة مع الخارج ونفعل على الشراكات داخل الوطن. كاين الحمد لله من التجارب اللي جمعنا تجارب في مختلف الجهات، فعندنا واحد الرصيد كنز لا يطلب إلا أن يوظف في مراحل موالية. وهذه الهيئة إن شاء الله هي على غرار
الهياكل الأخرى قطعت واحد الشوط، كما أن الهياكل الأخرى قطعت واحد الشوط، واحد الجو من التوافق، لأن في مرحلة النشأة إن شاء الله في المحطة القادمة اللي لما لا ما تكونش هذه السنة، تكون فرصة لتقوية الهياكل ديال هذه الهيئة بنفس المنهجية ونفس المبادئ ديال الانفتاح والمشاركة والتمثيلية والفعالية لمرحلة جديدة. وهكذا هذا هو الحزب اللي كنشوفوه حنا، ماشي حزب ديال الأشخاص، حزب ديال المؤسسات، ما جاش لظرف معين، جا بمشروع ديال جيل، وهذا الجيل ان شاء الله يدوزوا لجيل اخر، وهكذا مشروع ديال سياسي يضع المواطن في المحور ديال العمل ديالو، المواطن المغربي بخصوصياته بتراكماته